هلو everyone، معاكم مستر احمد مجدي. النهارده هنكمل شرح الالجبرا في بريب 1، والنهارده معانا اخر ليسون في يونت 1 اللي هو راشن نمبرز. معانا ليسون اللي هو applications or راشن نمبرز. الدرس على فكره بسيط وسهل جدا، مفهوش اي problems خالص. الاكزامبلز بتاعته بسيطه وما فيهاش اي يعني زي ما تقول لف ودوران، يعني كلها بتبقى numbers ويجيب الرول تعوض في تعملها substitution على طول، وتجيب الفاليو بالكالكوليتر او عايز تعملها انت مانوال براحتك. فالمهم انت بالنسبه لك هي هتبقى الاكزامبلز كلها هتبقى مباشره دايركتلي، مفيش اي مشاكل فيها خالص. تمام. الليسون هنا بيعتمد مثلا على حوالي 3 او 4 رولز. هي دي لو انت فهمتها وقدرت ان انت تستوعبها صح هتحرك كل الاكزامبلز الموجوده عندك في الليسون ده. تمام. اول رول عندنا النهارده بتتكلم عن الديستانس between two numbers. لو انا عايز الديستانس between any two numbers اعمل ايه؟ اقول يا فندم هنا ممكن عايز اجيب الديستانس اقول له ان اجيب ال absolute value of the difference between the two numbers، يعني اعمل subtract وبعد كده اجيب ال absolute value. يعني دايما الديستانس بيكون positive number، دايما الديستانس بيكون positive number، فما ينفعش ان انا اقول الديستانس تكون بالنيجاتيف، يبقى لازم اجيب الديفرنس، اجيب السبتراكشن وبعد كده اعمل absolute value عشان تطلع الفاليو بالبوزيتيف. يبقى ساعتها ممكن اقول له ال absolute value of ال first number minus ال second number، او ال absolute value لل second number minus ال ايه ال first number. في الحالتين هيطلعوا لي نفس الايه the same value. طب هنا مثلا معايا هنا one example بيقول لي the distance between two numbers 2 and 5. اعملها ازاي؟ اقول يا فندم هما الاتنين زي بعض. هنا ممكن اقول له ال absolute value of 2 minus 5 او ال absolute value of 5 minus 2، والاتنين وفي الحالتين هيطلعوا لي 3 length unit. اوكي. طب هنا مثلا معايا هنا نيجاتيف 2 و 3، عايز اجيب الديستانس، اجيب ايه؟ اعمل ايه؟ اقول له يا فندم هتبقى الابسوليوت فاليو اوف نيجاتيف 2 ماينس 3 او 3 بلس 2. طب انت ليه قلت لي بلس هنا يا فندم؟ اقول له يا فندم عشان هو كان عندي ايه اللي هنا 3 ماينس نيجاتيف 2 ماينس نيجاتيف تبقى ايه؟ بوزيتيف، يبقى ماينس نيجاتيف ايكوال ايه؟ تبقى بوزيتيف. يبقى ساعتها اقول له تبقى 3 بلس 2 على طول، يبقى اقول له 3 بلس 2 هتبقى ايه؟ 5 length units. ده اول رول عندنا. طيب السكند رول عندنا اللي هو لما يجي يطلب مني النمبر that lies in the midpoint between two numbers اعمل ايه؟ هو يا فندم بص، لو انا جبت السمولر نمبر طبعا يبقى انا قبل ما اقول انا عايز النمبر ده هو ايه لازم اعرف مين السمولر نمبر ومين هو الجريتر نمبر. اول حاجه هقول له يبقى انا لازم اعمل comparing اول. لو انا بدات بالسمولر نمبر يبقى اعمل بلس one of the distance. الديستانس اللي احنا لسه قايلينها من شويه اللي هي ايه؟ the difference between the two numbers. طب لو بدات بالجريتر يبقى اقول له greater minus one half of the distance، والاتنين هيطلعوا لي نفس النمبر. طيب ده الكلام ده لما يكون قايل لي انا عايز ايه؟ النمبر that lies at the midpoint او the number that lies at the middle between the two numbers. طب هنا لو جه قال لي the number that lies at 1/3 of the way between two numbers، في هنا بيكون عندنا two rules. لو هو طلب مني is from the side of the smaller number، وهو طلب مني from the side of the greater number. لو طلب مني من from the smaller number هقول له هنا ال smaller يبقى هعملها plus، لكن لو قال ان هي ال greater number يبقى هقول له greater number وماينس. يعني هنا مثلا هو بيقول لي at 1/3، 1/3 يعني 1 over 3. تمام. يبقى هقول له ال smaller number plus 1/3 of the distance، 1/3 of the distance اللي هو ال difference between the two numbers. تاني يبقى انا لو هو طالب مني from the side of the smaller number يبقى هبدأ بال smaller number واقول له plus 1/3 of the distance between the two numbers. اوكي. طب لو طلب مني from the side of the greater number يبقى ساعتها اقول له يبقى هبدأ بال greater number واقول له minus 1/3 of the distance between the two numbers. اوكي. يبقى ال distance between two numbers اللي هي ال absolute value of the difference between the two numbers. يعني اعمل subtraction وبعد كده اعمل ايه؟ اجيب ال absolute value. يبقى هو طلب مني، لو طلب مني from the smaller number يبقى اقول له ال smaller number الاول وبعد كده plus وبعد كده الفراكشن بقى مهما كان الفراكشن ده، قال لك 1 half او mid point او قال لك 1/3 او قال لك 1/4 او قال لك 1/5. المهم الفراكشن اللي هو يقوله لك اكتبه على طول هنا واقول له يبقى smaller number، يبقى ال smaller number بلس الفراكشن اللي هو مثلا 1 half 1/3 1/4
مهما كان اللي هو قايله لك في الاكزامبل او الاكسرسايز، ساعتها اقول له كده يبقى ساعتها السمولر بلس الفراكشن تايمز الايه distance between the two point اللي هو absolute value of the greater number minus the smaller number او difference between two numbers. طب لو قال لي انا عايز from the greater side يبقى ساعتها اقول له كده يبقى greater minus fraction، سواء كان قال لي 1 half، كان قال لي 1 third، كان قال لي 1 fourth، وكان قال لي 1 fifth، وبعد كده اقول له times absolute value of the greater number minus the smaller number جوه absolute value. اوكي، طب تعال نجرب كده ونشوف. هنا مثلا جاي بيقول لي ايه؟ find the rational number that lying at the middle point او the middle of the way between 3 and 4 3 and 7. طيب هنا هقول له بص، انا هنا قال لي middle، يبقى انا ممكن ابدا بالجريتر، ممكن ابدا بالسمولر زي ما انا عايز، بس لو بدات بالسمولر يبقى اقول له بلس، لو بدات بالجريتر يبقى اقول له ماينس. طب هنا مثلا بدات بالسمولر يبقى ساعتها اقول له ايه؟ يبقى السمولر نمبر بلس وبعد كده الفراكشن وبعد كده الابسوليوت فاليو اوف الجريتر نمبر ماينس السمولر نمبر. هنا السمولر نمبر هو 3 واقول له بلس وبعد كده الفراكشن يعني الميدل بوينت اللي هو 1 هاف، يبقى ساعتها اقول له 1 over 2 times 7 minus 3 7 minus 3 7 minus 3 equals 4 1 half times 4 equals 2 1 half times 4 equals 2 يبقى 3 plus 2 equals 5. طب يا فندم ممكن المسألة تلخبط اعملها بالكالكوليتر على طول واقول يبقى 3 plus 1 half times وافتح براكت واقول له 7 minus 3 او اكتب الابسوليوت فاليو اللي هو اي بي اس في الكالكوليتر عندك، وساعتها اقول له يبقى الاي بي اس، وساعتها يبقى اقول له 7 minus 3 هيطلع لي في اخر الريزلت هيطلع 5. طب هنا مثلا find the rational number halfway between 9 over 4 and 17 over 6. اعمل ايه؟ اقول يا فندم هو مين الجريتر نمبر ومين السمولر نمبر؟ انا هنا لقيت ان مثلا الجريتر نمبر هيكون 17 over 6 عشان ده هيبقى more than 2، وده هنا برضه هيبقى more than 2، فهنا بس انا لقيت ايه؟ 6 times 9 equals 54 وهنا 4 times 17 equals 4 times 17 equals 86 هيبقى ايه؟ 68 قصدي، هيبقى 68. طب هنا معايا 45 وهنا معايا 68، هنا معايا 45 وهنا معايا 68، يبقى هو is bigger، يبقى اقول 68 يبقى ال 17 over 6 هو ال bigger number، يبقى ده greater، ده ال smaller، يبقى ال 9 over 5 over 4 هو الايه؟ هو ال smaller، انما ال 7 انما ال 17 over 6 هو ايه؟ ال greater. يبقى انا لما اجي اقول له كده هبدا ازاي؟ هقول له the smaller number is 9 over 4 and the greater number is 17 over 6. طيب يبقى انا لو هبدا بالسمولر نمبر يبقى اقول له بلس 1 half of the distance between the two numbers، يبقى اللي هو 17 over 6 minus 9 over 4 ده اللي هو الديستنس. بعد كده اجيب هنا الرول هيطلع معايا هنا ايه؟ اجيب هنا مثلا الفاليو جوه البراكت هو هنا يبقى 9 over 4 minus 1 half of 34 over 12 plus negative 27 over 12 يبقى هتطلع معايا 7 over 12. هيطلع معايا الفاليو في الاخر هتطلع معايا ب 61 over 24 بعد الكالكوليشن بتاعنا. تمام، يبقى اذا اقول هنا يبقى then 61 over 24 is a rational number lying between او is the middle point at between 9 over 4 and 17 over 6. يبقى انا هنا بدات بالسمولر، وما دام بدات بالسمولر يبقى اعملها بلس وبعد كده اقول له 1 half of the distance وبعد كده اروح مدخلها الكالكوليتر على طول واقول له 9 over 4 plus 1 half of way distance اللي هي 17 over 6 minus 9 over 4 هيطلع معايا value هتبقى 61 over 24، يبقى هو ده at the middle point between the two numbers. طيب نيجي نشوف هنا مثلا example تاني of the middle way. هنا مثلا معايا هنا بيقول لي find the rational number in the middle way of أو halfway between 3 over 8 and 5 over 8. طب هنا دي سهلة شوية، أقول مثلا إيه؟ هنا دي easy شوية. هنا معايا مثلا 3 over 8 وهنا 5 over 8. هنا عندي 2 ways، أنا ممكن أعملها في one way اللي هي greater و smaller، وفي one way تانية، في another way تانية ممكن تحللك الموضوع بسهولة في حاجة اللي هو طلب مني الميدل بس.
الميدل بس او الهاف واي بس. انما يقول لي 1 ثيرد 1 فورث يبقى لازم نتعامل بالجريتر والسمولر بس. انما لما يجي يطلب مني ميدل واي، هنا في انذر واي ممكن تحللي الكويشن على طول بسهوله. تعال نشوف الايه البيزك واي الاول اللي احنا كنا بنتعامل بيه. هنا مين الجريتر نمبر؟ 5 اوفر 8. ومين السمولر نمبر؟ 3 اوفر 8. جميل قوي. ممكن ابدا بالسمولر واقول له كده تبقى ايه؟ اقول له هنا تبقى 3 اوفر 8 ادي السمولر نمبر بلس 1 half times الابسوليوت فاليو اوف 5 over 8 minus 3 over 8 الجريتر minus السمولر. هعملها بالكالكوليتر هتطلع معايا 1 over 2. دي مفيهاش اي مشكله. طب يا فندم هو ممكن في واي تاني ممكن تحل الموضوع على طول؟ اه يا فندم. لما يجي يطلب مني النمبرز that lying at the middle of the way ممكن اعمل حركه بسيطه. اجيب التوتال اوف ذا تو فراكشنز، وبعد ما اجيب التوتال اعمل dividing by 2. تاني، بعد ما اجيب الاول التوتال اوف ذا تو فراكشنز، وبعد ما اجيب التوتال اعمل dividing by 2. يعني ممكن اقول له ايه؟ ممكن اقول له تبقى 3 over 8. تبقى 3 over 8 plus 5 over 8 plus 5 over 8. هعمل addition عادي جدا، وبعد ما اجيب الريزلت هعمل dividing by 2. هنا المفروض الريزلت هيبقى 3 plus 5 equals 8. 8 over 8 equals 1. يعني هنا بقى معايا 1 over 2 اللي هو 1 half. يبقى اذا النمبر that lying at the middle point between 3 over 8 and 5 over 8 is 1 half. تعال نجرب تاني. هنا مثلا معايا negative 3 over 4 and 3 over 4. اعملها ازاي؟ اقول يا فندم ماني جدا. هجيب الاول السمولر نمبر اللي هو هيبقى negative 3. هيبقى negative 3 over 4 plus 1 half. يعني هو بيقول لي middle، يبقى 1 half times the absolute value of the greater one minus the smaller one. ساعتها لما اجي اعملها كالكوليتر هتطلع معايا بزيرو على طول. اوكي. طيب هنا بقى هقول ايه؟ هل في واي تانية؟ ايوه يا فندم، اجيب التوتال واعمل dividing by 2. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى 3 over 4. يبقى 3 over 4 plus negative 3 over 4. negative 3 over 4 هيبقى هنا معايا ايه؟ لاحظت يا فندم ان النيجاتيف 3 over 4 هو الانفرس اوف 3 over 4. واحنا قلنا في properties of addition ان لما يكون معايا number plus its additive inverse هيكون دايما equal 0. اوكي يا فندم، يبقى اقول له 0 over 2 equals 0. يبقى النمبر that lying at the middle of the way between negative 3 over 4 and 3 over 4 is 0. اوكي. طب تعال نشوف النمبر 3. هنا معايا 1 over 2 و 7 over 8. عايز اجيب من النمبر that lying at the middle way. اقول له ايه؟ اقول يا فندم مين الجريتر؟ اقول له 7 over 8. ومعايا مين السمولر؟ 1 half. خلاص هبدا بالسمولر واقول له كده يبقى ايه؟ 1 half plus 1 half times the absolute value of 7 over 8 minus 1 over 2. اوكي. يبقى ساعتها اقول له لما اجي اعملها بالكالكوليتر هتطلع معايا 11 over 16. طب يا فندم في another way؟ ايوه يا فندم، اجيب التوتال اوف ذا تو fractions وبعد كده اعمل dividing by 2. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى 7 over 8 plus 1 over 2 هيطلع معايا 11 over 8. هتطلع معايا 11 over 8. بعد كده اقول له dividing by 2 هتطلع معايا 11 over 16. اوكي. the same result. طب هنا مثلا نمبر 4 دي هتبقى صعبة شوية. هنا جاي بيقول لي ايه؟ نيجاتيف 11 over 4 والنيجاتيف 13 over 35. مين اللي smaller number؟ اقول له يا فندم نيجاتيف 4 نيجاتيف 11 over 4 ولا نيجاتيف 13 over 35؟ لا يا فندم، هيبقى هنا معانا نيجاتيف 11 over 4 هو اللي smaller number. ليه يا فندم؟ اقول يا فندم لو انا عملت هنا كروس قلت له هنا 35 times نيجاتيف 11 وهنا 4 times نيجاتيف 13 هيطلع معايا الريزلت هنا هيبقى smaller than بالنيجاتيف الريزلت هنا. ولما يكون smaller بالنيجاتيف يبقى اذا النمبر ده هو اللي هيكون bigger. هو اللي هيكون ايه؟ bigger. يبقى ساعتها هقول له يبقى النيجاتيف 13 over 35 هو greater fraction. هو greater fraction. يبقى نيجاتيف 11 over 4 ده السمولر نمبر. اوكي. بلس
1 half times the absolute value of negative 13 over 35 minus negative 11 over 4 واعملها بالكالكوليتر هتطلع معايا negative 437 over 280. اوكي طب يا فندم ممكن اعمل التوتال على طول يا فندم؟ يا فندم هو يبقى negative 11 over 4 plus negative 13 over 35 وهو التوتال اعمل dividing by 2 هيطلع معايا the same result اللي هو negative 437 over 280. يبقى انا يا فندم الجنرال او ايه in conclusion هقول ايه في الاخر؟ هقول يا فندم لو انا عايز النمبرز that lying at the middle of the way ابدا بالسمولر او ابدا بالجريتر. لو بدات بالسمولر يبقى اعملها بلس، لو بدات بالجريتر اعملها ماينس. يبقى لو بدات بالسمولر اعمل بلس وبعد كده اقول له 1 half times the absolute value of السبتراكشن. absolute value of السبتراكشن واعملها بالكالكوليتر طلع معايا على طول. اوكي طيب بالنسبه بقى لما يجي يقول لي مثلا find a rational number lying at 1/3 of the way between 2 and 8. بس هنا قال لي في 2 ways. الفيرست way لما يجي يقول لي from the side of the smaller number and from the side of the greater number. طب هنقول لك على حاجه، تعال نعملها كده على النمبر لاين الاول. لو انا معايا هنا ادي 2 وادي 8 وعملت 1/3 يعني عملت هنا cut a distance between the two numbers into 3 parts. 3 parts. ادي first part ادي second part ادي third part. لما اجي اقول لك 1/3 يبقى انا هعمل 1 part بس 1 part from ايه؟ لما يجي يقول لي from the side of the smaller number يبقى انا هنا هبدأ من عند من beginning with 2 and هعمل 1 part بس. يبقى انا لما اعمل 1 part بس هيطلع معايا عندي ايه؟ هقف هعمل ستوب عندي 4. هنا لما يجي يقول from the side of the greater number يبقى انا هعمل الستارت بتاعي عندي 8 وبعد كده هعمل 1 part. هعمل ايه؟ 1 part. يبقى انا هعمل backward، هعمل going backward. يبقى ساعتها لما اعمل going backward هرجع 1 part يبقى انا هعمل ستوب عند 6. يبقى انا بالنسبه لي لما ابدا اقول له لما اقول from the side of the smaller number يبقى انا هعمل 1 part from the smaller number هعمل ستوب عند 4. يبقى ال rational numbers that lying at 1/3 from the smaller number يبقى هقول له 4. طب لما اقول له from the greater number يبقى هيطلع معايا 6. طب ده بالنمبر لاين. طب without number هنعملها ازاي؟ اقول يا فندم عادي جدا، احنا قلنا السمولر يبقى بلس والجريتر اعملها ماينس. ابدا بالسمولر. هنا مثلا جاي بيقول لي ايه؟ as the number that lies at 1/3 of the way between 2 and 8 from the smaller اللي هو side of 2 ان هنا 2 هو السمولر نمبر يبقى هبدا الاول ب 2 السمولر نمبر بلس 1/3. ليه قلت 1/3 المره دي؟ عشان هو قايل لي at 1/3 of the way. 1/3 يعني 1 over 3 يبقى ساعتها هقول له يبقى 2 plus 1 over 3 times the absolute value of 8 minus 2. 8 minus 2 equals 6. 1/3 times 6 equals 2. يبقى 2 plus 2 equals 4. يبقى ساعتها اقول له يبقى الريزلت عندي هيكون او النمبر اللي انا عايزه مني اللي هو 4. طيب هنا from the side of the greater number يبقى انا هبدا بمين؟ بال8. يبقى ساعتها اقول له يبقى the number that lies at 1/3 of the way between 2 and 8 from the side of 8 the greater number. يبقى انا هبدا بالجريتر يبقى اعمل ماينس. ابدا بالجريتر اعمل ماينس. greater minus 1/3 of the distance يبقى 8 minus 1/3 times the distance اللي هو 8 minus 2. 1/3 times 6 equals 2. يبقى 8 minus 2 equals 6. يبقى النمبر اللي هو طالبه مني هو ايه؟ هو 6. تاني يبقى السمولر عملها بلس، الجريتر عملها ماينس، وهو طالب مني 1/3 يبقى اعملها 1 over 3. طالب مني 1/4 يبقى اعملها 1 over 4. طالب مني 1 half او middle way اعملها 1 over 2. طالب مني 1/5 يبقى 1 over 5. طب هنا مثلا جاي بيقول لي ايه؟ find the rational number that lies at 1/3 يعني 1 over 3
of the way between negative 5 over 6 and negative 1 and half. Negative 1 and half from the smaller. Who is smaller؟ هقوله هنا معايا negative 1 and half و negative 5 over 6. لا السمولر نمبر هيكون negative 4 over ايه 5 over 6. ان انا لما اعمل هنا negative 1 and 1 half هتطلع negative 3 over 2. لما اعمل comparing هيكون ال negative 5 over 6 smaller than 1 يبقى ده greater number. smaller than negative 1 يبقى ده greater number. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى ال smaller 1 هيكون negative 1 and 1 half. ده ال smaller number. ده مين؟ ده ال smaller number. يبقى ده انا ايه هعمل start بيه وهعمل ساعتها ايه بلس بدل ا ماينس. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى ال smaller number is negative 1 and 1 half اللي هو negative 9 over 6 او negative 3 over 2. بس انا عاملها common denominator عشان انا معايا هنا ال denominator equals 6 وال greater number is negative 5 over 6. لما اعمل start with smaller number يبقى هعمل plus. يبقى اقول له negative 9 over 6 plus 1 over 3 times negative 5 over 6 minus negative 9 over 6. يبقى ساعتها اقول له الريزلت هيكون negative 23 over 18. عملت common denominator هيبقى هنا with 18. يبقى ساعتها اقول يبقى negative 27 plus 4 تبقى negative 23 over 18 يبقى equals negative 23 over 18. ده النمبر اللي هو مطلوب مني. اوكي يبقى ساعتها اقول يبقى then negative 2 over 3 negative 2 23 over 18 is the rational number that lies 1/3 from negative 1 over 2 1 and 1 half to negative 5 over 6. يبقى ال smaller plus ال greater minus ال smaller plus ال greater minus. اوكي طيب هنا مثلا I find a rational number lying at 1/4 يعني 1 over 4 of the way between 5 over 7 and negative 3 over 7 from the side of the smaller number. بعمل مين ال smaller 5 over 7 ولا negative 3 over 7؟ لا يا فندم negative 3 over 7. يبقى انا هقول له يبقى start with negative 3 over 7 plus 1 over 4. ليه يا فندم؟ عشان هو قايل لي 1/4 1 over 4 times the distance اللي هو ال absolute value of 5 over 7 minus negative يعني plus. يبقى 5 over 7 plus 3 over 7 هيطلع في ال result at the end هيبقى negative 1 over 7 يبقى equals negative 1 over 7. ده النمبر اللي هو عايزه مني. اوكي دي هنا دي some exercises on the unit مش on the يعني مش on the lesson بس لا ده on the unit يعني ده يعني زي تقول conclusion او general exercise for the unit of rational numbers. بقى addition والsubtraction وكمان ال definition والcomparing والكلام ده كله. طب هنا مثلا بص number 1 بيقول ايه if A times B over 2 equals A over 2 and A does not equal 0 then B equals what? A over 2 0 A 1 or negative A. بص كده معايا A times B over 2 equals A. لو انا كنسلت 2 from both sides بقى معايا هنا A times B equals A. Who is the number B that when I multiply it by any number equals the same number ده كده يا فندم بيفكرني ب properties of multiplication لما كان بيقول لي identity of multiplication. Identity of multiplication is 1 because 1 times any number equals the same number
يبقى ساعتها اقول له كده يبقى البي ايكوالز ايه؟ اقول يا فندم يبقى بي ايكوالز 1 على طول بدون اي نقاش. لا، هي بي ايكوالز 1. بقول لك A times B equals A. البي equals ايه؟ اقول له يا فندم B equals 1 because A times 1 equals the same number A. يبقى البي equals 1. طيب نمبر 2 هنا جاي بيقول لي x over 3 minus 4 equals 6. x over 3 minus 4 equals 6. طب هو كده x over 3 equals ايه؟ يا فندم هو هنا معايا نيجاتيف 4. لو انا عملت لها transform to the other side by with positive يبقى ساعتها اقول له يبقى ال x over 3 equals 6 plus 4. 6 plus 4 equals 10. يعني x over 3 equals 10. طب then بيقول لي بقى x over 3 اللي هي 10 برضو plus 2 over 3. طب يا فندم لو انا عملتها بالكالكوليتر 2 over 3 plus 10 هيطلع لي 32 over 3. طب يا فندم غير كالكوليتر يا فندم هو انا لو عملت x over 3 equals 10 يعني x equals 30. الاكس هنا هتبقى equals 30 لان 30 over 3 equals 10. فلما اقول له 30 over 3 plus 2 over 3 هتبقى equals 30 plus 2 يعني 30 plus 2 equals 32. يبقى 32 over a over 3. تاني انا يا فندم I want the value of x over 3. يبقى transform negative 4 to the other side with positive. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى x over 3 equals 6 plus 4. 6 plus 4 يبقى equals 10. يبقى x over 3 equals 10 يعني x equals 30. يبقى 30 over 3 equals 10. x equals 30 يبقى 30 over 3 plus 2 over 3 يبقى 30 plus 2 equals 32 over 3. number 3 هنا جاي بيقول لي ايه بقى؟ x over y x over y equals 1. x over y equals 1. طب ده معناه ايه؟ يا فندم x and y is the same number because I know from prime 5 and prime 4 that any number over itself equals 1. Any number over itself equals 1. Then x equals y. طب لما اقول له 2x minus 2y كأني بقول له 2x minus 2x يبقى any number minus itself equals 0. يبقى any number minus itself equals 0. تاني انا عارف من برايم 4 وبرايم 3 لما كنت باخد الديفيجن وباخد المالتيبيكيشن ان any number over itself equals 1. يبقى ده معناه ان x و y are the same number. اوكي يبقى انا لما اقول له هنا 2x minus 2y يبقى انا بقول له 2x minus 2x يعني number minus itself. طب minus number minus itself equals ايه؟ اقول له equals 0 على طول. اوكي يبقى هنا x over y equals 1 يبقى x ايه equals y. اوكي طب هنا بيجي بيقول لي ايه؟ if x plus 2 over x equals 5 plus 2 over 5. يا فندم يعني هي واضحة جدا. هنا معايا x وهنا معايا 5. هنا معايا 2 وهنا معايا 2. هنا معايا x وهنا معايا 5. يعني والمفروض ان ال two sides are equal. يبقى انا هعمل comparing. هنا معانا بلس وهنا بلس وهنا x وهنا 5 وهنا 2 وهنا 2. هنا x وهنا 5. يبقى كده المفروض ال x equals ايه؟ يبقى x equals 5 على طول. انا بعمل comparing معايا two sides are equal. يبقى انا بعمل comparing who is correspondent to each other. بشوف مين يجي قصاد بعض. يبقى ساعتها اقول له كده يبقى ال x is correspondent to 5. يبقى ساعتها اقول x equals 5. اوكي هنا معانا 2 هنا 2 برضو. طب ما هنا معانا هنا x وهنا 5 يبقى اقول له x equals 5 برضو. ده بيأكد لي ان x equals 5. اوكي طيب هنا نمبر 5 هنا جاي بيقول لي ايه؟ if 5a equals 45 5 times a 5 times a equals 45 يبقى ال a equals ايه؟ 5 times what equals 45 يبقى ال a equals 9. ال a equals 9. اوكي طيب هنا بقى and b times a
equals 1. b times a equals 1 and a equals 9 يعني b times 9 equals 1. طب استنى يا فندم، هو انا خدت في properties of multiplication لما يكون any number by its multiplicative inverse equals 1. تاني any number multiplied by its multiplicative inverse equals 1 او any number multiplied by its reciprocal equals 1. يبقى ساعتها اقول له لما يكون معايا b times 9 equals 1 يبقى اذا ال b is the multiplicative inverse of 9. طب multiplicative inverse of 9 is a is 1 over 9. تاني انا جبت ال value of a from the first equation. انا 5 times 9 equals 45 يبقى اذا ال 9 يبقى اذا ال a equals 9. بعد كده جبت ال second equation b times 9 b times 9 equals 1. طب هو any number by its multiplicative inverse equals a equals 1. يبقى ساعتها اقول له يبقى ال b is the multiplicative inverse of 9. يبقى اذا ال multiplicative inverse of 9 is 1 over 9. يبقى ساعتها اقول له يبقى ال b equals 1 over a over 9. طيب نمبر 6 جاي بيقول لي the number، دي عادية جدا، ده من ال definition of rational numbers. انا المفروض اقول the number x minus 3 over x minus 5 belongs to q. احنا قلنا يا فندم في عندي two rules. لو قال لي belongs to q يبقى انا بتعامل مع الدينومينيتور. لو انا بيقول لي equals 0 يبقى انا بتعامل مع النوميريتور بس. لو قال لي belongs to q يبقى انا اقول له x minus 5 اللي هو الدينومينيتور. لكن لو قال لي equals 0 يبقى انا هتعامل مع النوميريتور بس. هنا قال لي belongs to q يبقى انا همسك الدينومينيتور وهو x minus 5. x minus 5 ان هو يكون does not equal 0. does not equal 0 يبقى ال x does not equal ايه؟ هو ايه اللي يخلي اصلا x minus 5 equals 0؟ ال 5. يبقى ساعتها اقول له يبقى ال x does not equal ايه؟ does not equal 5. last question معانا النهارده اللي هو بيقول لي find 3 rational numbers lying between 3 over 2 and 3 over 4 such that one of them is an integer. ده يا فندم سؤال جاي من comparing، يعني احنا بنعمل برضه زي الريفيجن على comparing برضه. لما كان بيتكلم ويقول لي find 3 rational numbers lying between كذا and كذا، وكنا بنعمل common denominator، وبعد كده لو في common denominator وعايزين محتاجين zeros بنعمل zeros، وبعد كده نشوف who is lying between the two fractions. هعمل نفس الستبس هنا معايا 3 over 2 and 3 over 4. عايز اخليهم common denominator. انا ممكن اخلي 2 تكون 4 اعملها multiply by 2. يبقى ساعتها اقول له هنا يبقى 2 times 2 equals 4 and 3 times 2 equals 6. يبقى معايا first fraction هيكون 3 over 2 equals 6 over 4. وممكن نحط zeros فتبقى معايا 60 over a over 40. اوكي. السكند فراكشن هو جاهز على طول 3 over 4 هخليه هيبقى 30 over 40. طيب بس خلي بالك هو في one condition موجود عندي في الكويشن بيقول لي ايه؟ such that one of them is an integer. هو امتى يكون الراشنال نمبر عندي يكون integer؟ يا فندم يكون integer لما يكون النوميريتور is divisible by the denominator. يعني اعمل division between the numerator and denominator ويكون الريزلت يكون number، يكون integer. طب هنا يا فندم معايا 60 وهنا معايا 30. who is between 30 and 60 and 30 is divisible by 40؟ اعتقد ان هو مفيش غير 40. يبقى ساعتها اقول لي يبقى الانتجرال اللي انت حضرتك عايزه مني ان هو يبقى 40 over 40 اللي هو equals 1. يبقى ده الانتجرال اللي انت حضرتك عايزه مني. اوكي. الثري راشنال نمبرز اللي حضرتك عايزهم بقى اقول يا فندم حضرتك ممكن تختار any two fractions between 30 over 40 and 60 over 40 بس يكون one of them is 40 over 40. فانا هختار 30 over 31 over 40 32 over 40 وكمان ال 1 انتجرال اللي هو عايزه مني اللي هو 40 over 40 ويبقى هما دول 3 numbers اللي هو عايزهم مني او 3 fractions اللي هو طالبهم مني. اوكي. ويبقى كده خلصنا الليسن الاخير في يونت 1 وكمان معاهم الريفيجن اللي كان موجود في
ال end of the unit، يبقى كده خلصنا يونت 1، وان شاء الله هنكمل في الالجبرا في يونت 2. واتمنى اشوفكم على خير ان شاء الله. وفي في اي questions قدامكم يا ريت تبعتوها لي. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.